السلام عليكم. سلامات. زي ما انت شايف مبنشر وابي مساعدتك يا اخوي. عائلتك معك؟ لا والله. والله. اي وش قلة الادب هذه؟ السلام عليكم. سام وش عندك؟ مبنشر اخوي وابيك تساعدني. معك عائلة معك احد؟ لا والله لحالي. خلاص بنلبق بنلبق. لازم عائلة عشان يساعدون الواحد يعني. خير خير ايش فيك انت؟ سلامات تبسم البنت طلع بش بش طلع. والله صادق. بسيطة بسيطة يا أخي بسيطة. أخت يا أخت ايش بك هذا عندك يا الله يهديكي يا أخت. اسمك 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 بسرعة. يا أخت ايش عندك يا محيوكي؟ ايش عندك؟ ايش عندك؟ انت كمس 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 راح تجيب لها شالي وتك تاك بسرعة يلا خلاص. يا اخت خلصنا تطبخ الكفرات. اخت الله يهديك انت السيارة قاعدة في السيارة 24 ساعة انت ترى تفخت الكفرات بيتفخ السيارة كلها تخترع. قليل الادب انت واشكالك، يعني عشان حرمه وقفت، بس رجال ما توقفون. انا نوقف بس انت اللي الحيوان قيد انت انت سوي فيها مطلع مشتك من تحت مسوي حرمه يا اخي انت على وجهك. خلصت الكفر؟ اي خلصته. يلا اركب السيارة يلا يلا يلا. ابى اركب يا رجال، الشر هيب عليك، الشر هيب عليك على اللي يساعدونك يا خويك وينه؟ خوي راح يجيب لك شاني وتفتح. انا بركب السيارة وبحتري خويك ابو كوت اخضر ذا قاعد يتمالح. وبشت. ها جبت لك يا ابوي. جبت تك تاك تك تاك وحمضية. ما لقيت الحمضية. ما في شاني ما في شاني. راح على بالسيارة تحتريك والله زين تحتريك تقول تعال يلا يلا راح ضف وجهك يلا الله بيصفق امك على وجهك الحين. ما تستحي على وجهك، ما تنتخي. الله يرحم والديك. عشانها بنت بس وقفت وقاعد تتمالح هون. يرحم والديك خلاص خلاص اخر مرة. راح راح اركب السيارة وفارق يلا. تكفى خوي ليدن. راح اركب السيارة راح. ما شفتها انت؟ ما شفتها؟ لا لا ما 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 شفتها انت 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 شفتها انت حلوة هي انا ما شفتها. دبخت الكبار حقها وركبت. شفتها انت؟ ايه خذيت رقمها وبشترك ال weekend عندي ال weekend الجاي. هوي ما انت محرك انت وياه. اجل اجل weekend اصلا يشتغل ال weekend قال weekend.